كضرب تماره صاحبي، كضرب تماره وكضربها مدلول. فهمتش انا واحد النوع ديال بنادم في السويقه دابا كان عندي الصبغه نحط وكذا، مازال ما حطيتش في السويقه. كنت واقف هو يجي عندي واحد خونا، وانا عارف هذاك النوع في السويقات، déjà خدمت انا في السويقات. يجي عندي شحال في الساعة، عطينا خويا شي درهم. فايق هذا ديما كاين في السويق، هذا النوع بزاف بهم، ماشي ما كيكونش غير واحد، كيكونوا ربعة وكيفيقوا مع الصباح وكيبقاو هكا كيجقروا اللي لقاو كيجقروا. هاد خويا ما كنهضرش كاع انا على هذوك اللي هذاك مشرملين مثلا، نهضر هذا نقيق الريمه هذا على رجليه ما مريض ما والو، صحيح قدو قد البغل كيبدا يجقر العيالات. ماشي كاع حتى هذا، ماشي هذاك النوع اللي كيهز المرا يقول لها نهز معاك، هذاك كنقصدك باغيها باردة شي درهم اخو، شي 10 دريال اخويا. كضرب تماره كضربها، هذا كيضرب تماره كيضربها. كون جاب شي سليعه 100 درهم ديال شي سليعه ولا 150 درهم ديال شي سليعه غيحطها، ما ضربش كاع هذيك تماره، غادي يحطها واللي داز غيقول له 3 دراهم، عوض ما يبقى يقول اعطينا خويا شي درهم، غيبقى يقول خذ اخويا 3 دراهم، خذ اخويا 5 دراهم، ويترزق ويجيبو مرتاح ويجيب نهار حلالا طيبا ومعزوز ماشي مدلول. تلقاه دابا انا راه طول مني، هذا وقف عليه طوال مني، وانا فيا 1.71 متر، راه طول مني ومهبط وحاني عليا ومحني عليا بحال هكا. عطينا خويا شي 10 دريال، ما عنديش اخويا، ما كنعطيهمش هذوك اخويا بدون عاطفة، نقول زعما غيمشي يبعد مني ولا بدون عاطفة، بنا ما كيستاهلهاش ما غنعطيهاش ليه. ديك 10 دريال انا راه دايزه فيا، ولا لا بغيت تصدق عطي شي واحد اللي يستاهل، ماشي تقول غيبعد مني بنادم. ولا مثلا هذوك العيالات اللي كيجقروا بالولاد الصغار بالدراري الصغار في حدا الجامعة، تقول غير على وجه هذاك الوليدات، لا راه خصك ما تبقاش تعطيها باش هذاك الخدمة ما تبقاش تدخل ليها المدخول. فهمتي؟ الا بغيتي دير معاها المزيان ديال بصح ما تبقاش تعطي لهاد النوع، شي واحد ما كيستاهلش ما تبقاش تعطيه باش يشوف هذيك الحرفة، هذيك السعايه ما كتدخلش ليه الفلوس، غينوض غيخدم. فهمتي؟ ولا كريساك شي واحد تقول لي غيمشي غيكريسي ولا كذا، تعرضتي لشي كريسي ولا كذا، déclarer بمو باش يعرفوا. ما تقولش ليا مثلا هذيك القضية ديال لما يديروا مع المخزن ما والو، خصوصا هاد الايامات بنادم ما كيديكلاريش. شتي الا كنتي كديكلاري راه فرق كبير بين الا ديكلاريتي وما ديكلاريتيش، باش بنادم يخدم على راسو صاحبي. واش حنا نوضو نخدمو واحد اخر باغيها باردة؟ اقسم بالله الا هاد الايامات كاع انا راه مريض مدقدق، وباقي باقي دابا باقي الكحبه والرواح، ما نخدم اخويا نجيب نهاري بعدا الحمد لله. واحد اخر قال لك الا باغي هكاك يبقى يدور، عطينا خويا 10 دريال، عطينا خويا شي تفاحة، عطينا خويا شي قرب، فين ما وقف خصك تعطيه. مشي للقهوة يشرب ويسلك ليه، مشي عند الحانوت يوقف عليه عطيني تنجيب لك. ما مزيانش. اليد العليا خير من اليد السفلى. والسلام عليكم، الله يسهل على الجميع. وقف ساعة على شي واخا تقول لي الدمار ولا شي حاجة، راه بنادم لم يدير اصاحبي شي سبب ديال الرزق، شي سبب حلال ديال الرزق ديرو راه غيكون خير ان شاء الله.